الو الو شيرلين، شو صار؟ شيرلين هن صاروا عندك؟ تخبي بشي مكان. الو شيرلين، عم تسمعيني؟ شو عم يصير؟ ليش هيك عم تدق على الباب؟ هذا مشفى. دكتورة سيما؟ دكتورة سيما؟ مين هاد كمان؟ دقيقة، لا تفتحي الباب لو سمحتي. ليش انتي بتعرفي مين بيكون؟ ايه بقصد لا، عندي احساس انه الشخص الموجود برا هو نفسه اللي بده يدمر لي حياتي، هو اللي بده يشوه لي سمعتي. بترجاكي دكتورة. دكتورة سيما؟ ريتفي، الو. الو الو اسمعيني، حاولي تتخبي. ايه اوعك يشوفوكي، تخبي منهم، اوعك تبيني عليهم لو شو ما صار. شو فهمتي علي شو عم اقول؟ ماشي، بتصل فيك بعد شوي. لا لا لا. مرحبا دكتورة. اهلين، كيف فيني ساعدكم؟ بصراحة أنا في عندي مريضة جوا، إذا جاي كرمال تعملي فحص فلازم تستني برا لأخلص. لا لا دكتورة، ما اجينا مشان تفحصيها، صحتها منيحة كتير. جينا لهون مشان المريضة يلي موجودة عندك. وقفوا، لوين مفكرين حالكم فايتين؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.